مفيش حاجه تفرح الست اكتر من هي يبقى عندها اكل بيت، يعني مش هتطبخ. انا بقى كنت عامله محشي، وجيت بقى الكرنبايه كانت لسه فيها يعني كتيره كده، فقلت لا انا هعملها كلها. كنت الاول هسيبها تستوي تاني يوم يعني صبحه كده، وبعدين بقى ايه، احنا بنحبه برضه زي ما احنا بنحب الصبح، بنحب المحشي المتحمر. فقلت خلاص يبقى اعملها كلها وتاني يوم ناكله متحمر. المهم وقد كان عملت الكرنبايه كلها، كنت عامله جنبه بتنجان كمان، اكلنا البتنجان واتبقى معظم الكرنب، عشان طبعا البتنجان كان طعمه حلو جدا والكرنب برضه، بس البتنجان بقى ايه اللي كسب يعني تاكل اكتر، خلص كله بقى ولا بتنجانيه. اللي اتبقى بقى ايه الكرنب، بقى نص حله الكرنب. المهم بقى ايه، جيت زمان شفت حطيت سمنه على زيت كده، عشان ايه، بحب احط على النار، اهدي عليه النار كده لحد ما يتكرمل ياخد لون حلو كده. ويبقى قمر زي ما انتم شايفين كده، سواء بقى طازه سواء بايت، قمر كده قمر وكده قمر، يعني المحشي حلو في كل حالاته. ودي بواقي بقى لحمه وفراخ من امبارح، برضو ايه سخنتها كده في الشوربه، ورجعت ايه اديتها تحميره كده. وبقى عملت ايه لسان عصفور، كنت عامله امبارح لسان عصفور. انا بعمل على قد على طول، يعني كيس اللسان العصفور 400 جرام بعمله على 3 مرات. هي المره يدوب على قد ايه الاكله، فانا عم بعمله عشان انا ما بحبوش بايت لسان عصفور ابدا. وعملت بقى جديد صبح، شايفين بقى اللون حلو ازاي، بحبه جدا، الكرمله دي بتبقى حلوه قوي. بس بقى يعني انا قلت فيديو بسيط كده، في ساعات مثلا ايه ناس بتسويه اللي هو تسويه في الحله بتاعت زمامه، لا جربوا تحمروه بيبقى حلو قوي. بس كده، ما تنسوش اللايك.